انا بناشد السيسي، بناشد السيسي، انا ام فاطمه وكاس ماليش الا هو، ولا بنت ولا ولد ولا حد في الدنيا الا هو، وحزين ويتيم، بقى حزين ويتيم، وانتوا عارفين مين اللي عاملها وكانت مدبره من مين، عشان خاطر ربنا يا سيسي، عشان خاطر ربنا يا سعاده الرئيس، انا مستعديه اروح لاهل الميتين في مصر لان هم اولادنا، مستعديه بص عايز كلها مستعديه تروح للمصالحه، اتدخل بالمصالحه دول ولادك ودول ولادك، دول شباب كلهم شباب بورسعيد، شباب بورسعيد، شباب بورسعيد عشان خاطر ربنا، شباب بورسعيد عشان خاطر ربنا سايبين عيالهم وابن ما اتجوزش وابن صغير، سايبين عيالهم صغيرين عشان خاطر ربنا، شوفوا لنا حل يا ناس، شوفوا لنا حل بالله عليكم، شوفوا لنا حل بالله عليكم، حرام كده اما عيالنا تتعدي، حرام حرام لما عيالنا تتعدي، انت ما ترضاش على عيالك، ربنا حرم الظلم على نفسه، ربنا حرم الظلم على نفسه، انا مستعدية اروح مصر واشتري كفني واجيب البورسعيدية كلهم يشتروا كفنهم ونروح لهم مصر، والعيال دي ما تتهدمش، اللي تشوفه يا ريس احنا معاك، يا رب يا رب انا مفات فوكس، يا رب يا رب طلعولي، يا رب طلعولي، يا رب ينزل درجة، ما بقولكش طلعه، ياخد 25 سنة ويبقى النفس فيه، ياخد 25 سنة ويبقى النفس فيه، بس اشوفه يشوفني، لو عمات احسس على فؤاد كده واحس بيه بقلبي، احسس بيه بقلبي واشوف، اشوف فؤاد والنبي يا رب، يا رب بلاش الاعدام، طب بلاش الاعدام يا بتوع مصر، انتوا اخواتنا ما يرضكوش الكلام ده، انتوا ولادنا واخواتنا اللي ماتوا، هم ولادي والله، انا ماليش الا فؤاد والله، والله العظيم ما ليا الا هو في الدنيا بعد ربنا، هو اللي بيدخل عليا هو اللي كان بيعالجني، يا رب يا رب تقف جنبنا يا رب، بالله عليكم بالله عليكم يا بتوع مصر، بالله عليكم يا بتوع مصر سامحوا، ربنا بيسامح، ربنا بيسامح عشان عيالكوا تبقى في الجنه، عايز يخفض الحكم يا رب، يخفض الحكم، انتوا كلموه انتوا قولوا له خفض الحكم عشان خاطر العيال دي، يا رب والله والله ابني واخدينه من على السرير، والله واخدين فؤاد من على السرير والله، والمصحف واخدينه من على السرير، يا رب والنبي يا رب يا رب ماليش الا انت، يا رب ماليش الا انت تحبب قلوب الناس على ابني، حنن قلوب الناس على ابني يا رب، يا رب ماليش الا هو يا رب بشحته منك، انا بشحت فؤاد منك يا رب، يا رب بشحته منك، والنبي يا رب بشحته منك، بستغيث فيك يا رب، عمري ما اكلت ورش حرام ده نسيان عشانه، يا رب ده نسيان عشانه بكل بشتغل بايديا عشان اكله من حلال، يا رب يا ابني، يا رب يا قلب امك، يا رب يا قلب امك.